سلام، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. ان شاء الله يلقاكم كامل بخير، صحتكم لاباس ويلقاكم مهنيين. في الفيديو تاع نهار اليوم ديتكم معايا في جولة البازار البركة براقي، هاد المحل اللي يبيع cosmétique. Donc ما تراطيوليش هاد la vidéo وكملوها حتى الاخر parce que je sais بلي راح تعجبكم بزاف. Tout d'abord نبداو ب l'adresse ولا الموقع. تدخلوا في ال Maps وتكتبوا بازار البركة براقي، راح تخرج لكم la localisation ديالو، توصلكم حتى لعند الباب ديال المحل. Sinon اذا كنتو تعرفوا شوية في براقي، المحل هدايا راهو جاي تدخلوا براقي la route principale، تمشوا tout droit حتى من تلحقوا عند dispensaire. من تلحقوا عند dispensaire، يعني عند الباب تاع dispensaire، تدو هذيك الطريق تمشوا فيها tout droit، يعني ماهوش بعيد بزاف من تماك. تمشوا تماك tout droit تلقاو bijouterie و juste قدامه كاين محل بازار البركة. De toute façon راح نخلي لكم لتحت في التعليق المثبت كامل المعلومات تاع بازار البركة بما فيها يعني la localisation ديالهم، نخلي لكم الموقع هكا باش ما تلفلكمش كامل. Bon، بازار البركة براقي c'est un magasin spécial produits cosmétiques، تلقاو عندهم كامل les produits اللي تحوسوا عليهم، quel que soit les soins pour cheveux، كاين البروتين، كيراتين، كاين les masques pour cheveux، تلقاو ماكياج، تلقاو les produits originaux، تلقاو يعني ça dépend على حسب ال budget تاعكم. حبيتو حاجة originale شابه تلقاو عندهم، حبيتو حاجة moins chère prix raisonnable تلقاو عندهم. يعني كي تروحي لبازار البركة مستحيل تخرجي بيديك فارغين، تلقاي واش راكي تحوسي عندهم. كيما قلنا يعني les soins pour، عندهم les produits pour visage، عندهم les gommages، les masques pour visage، عندهم des produits les masques capillaires كيما راكم تشوفوا في la vidéo، عندهم les brumes، عندهم les crèmes hydratantes، عندهم lotion de corps، les shampoings، les après-shampoings، les crèmes، crème vaseline، كاين même les gammes تاع لوريال، تاع Ultra Doux، نيفيا، دوف، et cetera et cetera. كاين يعني تلقاو عندهم كامل جديد تلقاوه عندهم. كاين هذيك ال baby powder، عندهم les produits cosmétiques جديد تلقاو عندهم غير جديد، وعندهم même القديم كيما هذيك راهي disponible تاني عندهم les produits تاع épilation et tout، كاين ميلا، كاين les crèmes d'épilation، كاين la cire، كاين les appareils تاع ال wax، même parfum اميرة العرب في l'original ولا كاندي بادي ولا les lotions de corps، même مخماريه هذيك اللي دارت حاله في les réseaux sociaux راهي عندهم ب un prix je suis sûre ما حاش تلقاوه منا ومنا. Et aussi كاين un espace spécial يبيعوا فيه les accessoires pour cheveux كيما les chouchous، les serre-têtes، هادوك صوالح et cetera et cetera. المهم انا صورت لكم presque كامل واش عندهم في البازار parce que vraiment كبير وعندهم سلعه الله يبارك بزاف. المهم انا سييت ندير le max باش نصور لكم كلش و même نحكم les prix هكا باش تشوفوا يعني les produits مع les prix ديالهم. وعندهم un côté spécial sous-vêtements pour femmes. انا في هذا le côté درت لكم هكا جولة برك خفيفة تشوفوا à peu près واش عندهم، sinon ما نحبش نبازي على هاد les trucs. Même la vidéo راهي destinée beaucoup plus البنات، les femmes هما اللي تانتيريساو لهاد الصوالح، mais بالك يعني راهي sur chaîne يوتيوب قادر يتفرجها n'importe quel واحد، c'est pour ça ما نحبش نبارطاجي les sous-vêtements في la chaîne ديالي. Sinon بازار البركة براقي عندهم une page فيسبوك، bon تيك توك و انستغرام je sais pas est-ce que عندهم ولا لا لا، mais bon page فيسبوك je suis sûre et certaine بلي عندهم une page فيسبوك. حنخلي لكم لتحت le lien ديال la page فيسبوك ديالهم وندير لكم تاني un capture d'écran عليها ونحطو في la vidéo. كيما قلت عندهم une page sur فيسبوك وراهم actifs، à chaque fois يحطوا فيها les nouveautés وسلعه جديدة اللي دخلتهم هكذا. يعني اللي حبت تروح الفيسبوك تبعهم، دير لهم abonner، دير لهم j'aime وتبع à chaque fois تشوف سلعه جديدة اللي دخلتهم، يحطوا même les prix. هاد ال magasin عندهم حاجة spéciale واللي هي chaque 15 jours دايرين مسابقة يربحوا فيها المشتريه ديالهم، و même les abonnés تاعهم تاع فيسبوك ساعات يربحوا. كيفاش باش تربحوا في مسابقة تاع بازار البركة؟ Il suffit تروحوا تماك البازار البركة تشرو حاجة ولا تشرو des trucs، تشرو واش تحبوا نتوما، عندكم le choix تشرو واش تحبوا، l'essentiel تلحق القيمة ديالو تاع 100,000. تشرو des trucs قيمتهم 100 دينار وتروحوا la caisse تكتبوا اسمكم في un papier وتستناو يديروا tirage هذاك chaque 15 jours بالاربعه، chaque 15 jours بالاربعة يديروا tirage ويخرجوا normalement يخرجوا 15 gagnantes. Et pour les abonnés تاع فيسبوك كيفاش باش يبارتيسيبيو في هذه المسابقة؟ هما عندهم des conditions واحد اخرين تاع فيسبوك. اللي تبارطاجي بزاف ال live تربح في بازار، تربح يعني في tirage تاع بازار البركه. يديروا واقيلا 3 gagnantes ولا 4 gagnantes، je ne suis pas sûre. عاودوا رجعوا la page تاعهم و confirmez. L'essentiel je suis sûre بلي اللي تبارطاجي بزاف عندهم تربح un cadeau. و les cadeaux حاجة تاع قيمة، ماشي liquider برك، يعني ماشي كي يمدلك cadeau liquider برك. À chaque fois واش يديروا les cadeaux، ساعات des parfums، ساعات ساعه، ساعات un gloss، ça dépend، كل خطره واش يديروا les cadeaux. يعني نتوما ما راكم خاسرين والو، شريتو des produits cosmétiques ولا شريتو n'importe quel produit ليكم باش تيتيليزيه بصحتك، وزدتي بارتيسيبيتي في ال concours، اذا ربحتي يعني تولي deux en un. عندي 3 ans ملي عرفت بازار البركه، ومن هذاك الوقت jusqu'à maintenant مازالهم يديروا في les concours ويربحوا في les clientes ديالهم وفي les abonnés ديالهم. يعني vraiment ما عندي ما نقول، juste ربي يوفقهم وربي يبارك لهم في مالهم ان شاء الله. Bon les filles، هادي ماشي publicité، هاد ال magasin انا نشري عليه من داك ويعجبوني les prix ديالهم، قلت نبارطاجيه معاكم هكذا. اللي راه يتجهز ولا اللي تحب تشري روحها هي، يعني باش تقلش روحها هكايا، تشري من عندهم. اللي راه يتجهز des prix يعني غير ما تراطيش. وزيد ما باش نقول لكم تانيت باللي de temps en temps راهم يديروا des promotions، ساعات ساعات يديروا des promotions. Alors عسوا بازار البركة كي يديروا promotion وروحوا باش تشرو عليهم باش ديروا trousseau. تاني كيما قلنا عندهم des trucs هكا تاع مهيبة اللي يحبوا يديروا. كاين سله اللي يجوا هكا مخدومين، سله فيها لداخل produits cosmétiques، كاين سله فيها سجاده، فيها المهم تلقاو سلل مخدومين، حنشوفوهم هنا معايا في الفيديو، يجوا معمرين وجايين يعني هكا دايرين لهم ديكور شباب et tout. تقدروا تدوهم soit des cadeaux soit في المهيبه. عندهم même هذاك الصندوق الصغير اللي يديروا فيه دراهم تاع الصداق، اللي يحطوا فيه دراهم تاع المهر et tout، يجي شباب و présentable، وعندهم les couleurs و même le prix ديالهم كيما قلنا raisonnable، راكم تشوفوا بعينيكم. De toute façon les filles، à part le cosmétique، عندهم plein d'autres articles comme les fers à repasser، séchoir، lisseur، babyliss، aussi les défroisseurs، عندهم les هادوك les hachoirs، عندهم blender، عندهم plein d'autres articles و même les marques. تلقاو عندهم les marques، يعني plusieurs marques كيما Sonashi، Braun، تلقاو عندهم Enzo، les marques هادوما جدد، تلقاو عندهم يعني كامل واش تحوسوا. وهنا نخليكم تفرجوا في راحتكم، مشاهده ممتعه. نقول لكم تهلاو في رواحكم، تلاقاو في فيديوهات جايين ان شاء الله. واذا كنتوا la première fois تشوفوا la chaîne YouTube ديالي، ابونيو في la chaîne، اكتيفيو la cloche تاع toutes باش يوصلوكم notifications à chaque fois وين نحط فيها فيديو جديد. Prenez soin de vous et bye bye، à la prochaine.